وانت ماشي بالشارع بامان الله، طير خري عليك، عم تنبسط. ليش؟ اجتني رزقه، الخرا رزقه. لاني مالك بتحمى من شهرين ثلاثة، نشح ايدك اليمين حكت، يعني طبيعي بدها تنحك، نشح، عم تنبسط، رح تجيك رزقه. وبتزعل اذا اليسار حكت، بدك تدفع مصاري، بالاساس ما معك مصاري. اذنك اليمين طنت، بتقول مين بيحكي علي؟ ولا شيء، بصير قلق كمان، مين بيحكي عليك؟ ولا بالخير او بالشر يعني. طيب عم تاكل او عم تشرب مي، شردقت، بتقول عجب يا الله مين جوعان؟ لك شو مين جوعان؟ انت عم تحكي وعم تاكل، عم بتقر، الهواء عم بدخل مع الاكل، شردقت، وين المشكلة؟ طيب يا شباب، اذا اصابع اجري حكوني بين اصابع، شو معناه؟ خرمشات.